مرحبا بكم في زوم فام كويزين. مشاهدينا الأعزاء، المطبخ هذه الأيام يدخل ضمن اهتمامات الرجال والنساء، لكننا لن ننكر أن المطبخ ما زال يدخل ضمن الاهتمامات الأساسية لغالبية النساء. سنختار في زون فام كويزين نساء يحضرن وصفاتهم بكل الحب، لنتعلم معا كيفية تحضير هذه الأطباق ولنتذوق النكهات المتنوعة من مختلف مطابخ العالم. مرحبا شيماء. مرحبا لبانا، ومرحبا واهلا وسهلا فيكم. بتمنى لكم يوم سعيد. انا اسمي شيماء السنداوي من فلسطين، حكون معكم في زون فام كوزين. رح احضر لكم الاطباق الفلسطينيه الزاكيه وغيرها من مطابخ مختلفه. حكايتي مع الطبخ بلشت من وأنا صغيرة. كنت أحب أدخل المطبخ وأساعد ماما، وكنت أتعلم منها على طول. بعدها عشقت المطبخ والبهارات وإنه أنوع فيها، فصارت عندي هواية وطورتها. ولما إجيت على بلجيكا صرت أخذ طرق وأجربها وأحط لمساتي عليها. كنت أتشارك أنا وصديقاتي الأوروبيات بتبادل ثقافات الأكل، وكتير كان إقبال عليها وإعجاب للأكل الفلسطيني. وبعدها شاركت بورشات طبخ مع البلجيك، وكنت أعلمهم الأكل الفلسطيني وعجبهم كتير. أخيراً بحب أحكي لكم إنه الطبخ مش مجرد مهنة أو خبرة، هو كمان بيكون أحياناً هواية معشوقة بيتعايش معها الآخرون مثل ما صار معي أنا. شكرا شيماء. مشاهدينا الأعزاء أينما كنتم، تابعوا معنا زون فام كويزين، ولنبدأ مباشرة بعد الفاصل مع شيماء. اليوم رح أعرفكم على أكلة من التراث الفلسطيني اللي هي المسخن الفلسطيني، وأكيد كتير منكم سمع عنها. وطبعاً مقاديرها: كاسة زيت زيتون، زيت قلي لنعمل البصل، معلقتين صغار دبس رمان، معلقتين صغار فلفل أسمر، معلقتين كبار بهارات سبعة، معلقتين صغار قرنفل ناعم، ومعلقتين صغار قرفة مطحونة، وملح حسب الرغبة والسماق حسب الرغبة، ومعلقتين صغار حبهان، ومعلقة صغيرة قرنفل. ومعنا بنحتاج لنعمل الدجاج بصلتين شرايح وحبتين بندورة صغار. وعنا هون بصل مقطع مربعات 6 حبات بصل لنعمل البصل لخبز الشراك. وطبعاً المكون الأساسي 4 أشخاص 4 أفخاذ دجاج، ومعنا الخبز الشراك. هلقيت رح نبهر الدجاج معنا ونبدأ نحط عليه المكونات اللي احنا جهزناها. أول شي بنحط عليها البصل والبندورة، بنحط عليها بهارات السبعة، طبعاً ما بنحطهم كلهم، بنخلي للبصل اللي احنا رح نعمله لخبز الشراك. نحط شوية، نص معلقة صغيرة جوزة الطيب، ومعلقة صغيرة حبهان مطحون. بنحط السماق، والفلفل الأسمر، شوية قرنفل مطحون، معلقة صغيرة قرفة مطحونة، والملح حسب ما انتو بتحبوا كيف ملوحة الأكل. وبنحط معلقتين صغار دبس الرمان. طبعاً دبس الرمان اختياري، أنا بحب أحط دبس الرمان لما أشوي الدجاج لأنه بدي طعم كتير زاكي للدجاج. وبنحط شوي من زيت الزيتون، مش كله،
تقريبا ربع الكاسة. وهلأ منبلش نبهر فيها ونتبلها منيح. طبعا احنا حمينا الفرن على حرارة 280، وبنحط شوية كاسة مي هيك شوي مع الدجاج عشان نعمل معه صوص. وبعد ما جهزناها بنحط عليها السلفان وبندخلها الفرن لمدة ساعة ونص. وهلأ بعد ما جهزناها حطينا عليها ورق السلفان، رح ندخلها على الفرن لتستوي. بعد ما دخلناها الفرن هلأ حنجهز البصل اللي حنحطه على خبز الشراك. تعالوا معنا. وهلأ رح نبلش نعمل البصل. أول شي بنحط زيت القلي، بعدها بنستنى شوي ليحمى، بعدها حنحط البصل. هلا حنحط البصل، حنحط عليه البهارات، نفس البهارات اللي احنا استخدمناها للمسخن، اللي هي بهارات 7 والقرنفل. طبعا احنا حطينا معلقة صغيرة على الدجاج، هلا حنحط المعلقة الثانية على البصل، وراح نحط القرفة معلقة صغيرة، وحنحط الحبهان المطحون، والفلفل الأسمر، وجوزة الطيب، والملح، والسماق. السماق بنخليه شوي نضلنا نقلب فيه لحديت ما يدبل البصل. نحط السماق. طبعا المسخن مشهور بانه ينحط عليه سماق كتير، اللي بديه طعم زاكي. بنضلنا نقلب فيه البصل لحديت ما يدبل. وهلأ فينا نحط شوية مي مع البصل ليدبل ويكون طري معنا، وبنسيبه لحديت ما يدبل. وهلا بعد ما جهز البصل ودبل معنا، طبعا انتم زي ما بتحبوا كيف يكون طري كتير او في قرشة شوي. طبعا هلا احنا جهز معنا، حنحط باقي زيت الزيتون عليه، بنسيبه يغلي غلوة مع البصل
وهيك بيكون جهز معنا وبننتقل للمرحلة الثانية. هلأ مر ساعة ونص تقريباً على الدجاج في الفرن. راح نشيل ورق السلفان ليتحمر الدجاج أكثر من هيك. منخليه 5 دقايق لياخد لون الأحمر. وهلأ حنبلش نعمل الخبز. بنجيب خبزة بنحطها بزيت الزيتون والبصل اللي احنا شتويناه. طبعا زيت الزيتون اختياري قد ايه تحطوا، في ما بحبوا زيت الزيتون كتير فما بكتروا، ممكن بدل ما حطيتوا كوباية إلا ربع زيت زيتون ممكن تحطوا نص كوباية. طبعا بعد ما حطينا عليها زيت الزيتون بنحط من البصل اللي احنا عملناه. وبنرش لوز. طبعا بنضلنا نعمل هيك لحديت ما نخلص كل الخبزات اللي عنا. هلأ هيك صار جاهز المسخن، انه احنا حطينا البصل والسماق اللي احنا جهزناه وغمسنا الخبز الشراكي في قلب زيت الزيتون وعملنا طبقات مثل هيك. وهلأ بدنا نحطه بالفرن ياخد شوية حمار ويصير طعمه أطيب. وهلأ جهز عنا الدجاج ورح نطلعه ونحطه فوق الخبز. وهلأ حنحط الدجاج فوق الخبز شراك. وهيك صار جاهز. رح نحطه شوي بالفرن. بنخليه 5 دقايق 10 دقايق لبس شوي ياخد الخبز لون. وهيك خلصنا الأكلة وجهزت معنا وصحتين وهنا. وهيك جهزت أكلتنا لليوم اللي هي المسخن الفلسطيني. وبتقدروا تاكلوا جنب المسخن الفلسطيني اللبن بخيار. طبعا مكوناته اللي هي خيار ولبن ونعناع ناشف. وصحتين وهنا. مشاهدينا الأعزاء أينما كنتم، كان هذا الفيديو الأول في زون فام كويزين. نذكركم دائما مشاهدينا الأعزاء بأن تشتركوا في صفحات زون فام عبر فيسبوك ويوتيوب وإنستغرام وتويتر. شاركوا فيديوهات زون فام وانشروها لتصل إلى أكبر عدد ممكن من النساء. قبل أن نذهب لتذوق الطبق الذي أعدته لنا شيماء هذا اليوم، المسخن الفلسطيني، دعوني أودعكم على أمل اللقاء بكم في فيديوهات قادمة. إلى اللقاء وشكرا لك شيماء. عفوا دبانا.